اجينا ناخذ لقطنا اكلات. يلا خذ له يا حيدر، خذ له اكل رطب انت. انا هاخذ له هذا. انت خدي له اكل جاف من هاد. يلا سلام. ايه خديه. والله هلا شقور بكيف على هاي. فرجيني هاي للمكافآت، لما تعلموه شيء، ايه لما تعلموه شيء ونعطيه هاي مكافأة. دول المكافآت. بعرفهم يا ماما، تعلمت عليهم. فرجيني هذا هذا بشو؟ هذا بطعم الدجاج، هذا بالدجاج وبالبط وبالبقر. وانت سدان؟ هذا جاف. وانا كمان هذا بالدجاج. انت مع جبنه. ايه بس لازم ما ياكل على طول، الطعمه بس مرة واحدة باليوم، هيك كم حبه صغيرة، ايه مشان ينبسط. لا حطوهم لاشوف. لشقور. حط انت حمزة كمان الاغراض مشان نروح نحاسب عليهم. لما اشترينا لهم الاغراض اول يوم ما كفوا، اجينا نكمل لهم الاغراض تبعاته باليوم الثاني، وهلا اجينا ناخذ له تراب وشوية اغراض كمان litter box وهيك شغلات. يلا نقوا له لعبة لشقور، خلونا ندلله. 1000 years later. يلا شو قررتوا اخر شيء؟ ما بعرف ما بعرف. انا برايي هو يحب الطابات كتير، ضيع طاباته القدم اللي كانوا عنده. خلص ناخذ لهم هاي. شو خذوها بس وحده، الوحدة فيها 5. ما ناخذ هاي. يلا اثنيناتهم نفس الشيء. يلا امشوا قدامي مشان ندور له على litter box. حمزة فرجيني شو اشتريت، فرجيني شوف واحد. شو حلوة، كتير حلوة. طب خلونا نطلع، خلونا نطلع وبعدين كلوا ايس كريم. ميرسي. اصلا ما ضل لنا. فرجيني حمزة. طلع طلع طلع. نيالك يا حموزة، شو هالدلال. يلا اطلع استاذ حمزة. الاستاذ حمزة. ايه فرجينا، فرجينا اياها على الشمس وعلى الضوء شلون تطلع. هاي بالله. يا شو حلوة. يلا يلا يلا. بيو. هلا بالسيارة بدنا نفرجيكم شلون تضوي، وهلا بدنا نسويها عتمة بالسيارة. لقينا لشقور litter box بال market القديم، واجينا على هذا ال market خاص كله للحيوانات. يلا سوسو نقي له شي حلو لشقور. ايه لكم شو اسم قطتنا؟ شقور. شو اسم قطنا؟ شقور. براسك. سلامتك يا قلبي، انضرب راسه. هاي للقطة. لا لا الكلب. هيك يفوت ايدينه من هون من هون ورجلينه من هون، يطلع وراسه من هون. الك انبسط انبسط. لا خلص مشان الله انت لا تمزح معه. يو واخيرا لقينا اللي بدنا اياه. بلا هدول للقطط، مو للقطط؟ ايه للقطط. هذا حلو، هذا حلو. يعني خلص هلا اعتمدتوا على هاي. وهاي هلا كان لازم نجيب له ازرق بما انه هو ولد، ما في ازرق. هاي احمر. شو ايه خلص هديك. وينها هديك اللي نقيتها انت اول شيء؟ بابا لا هاي هاي احسن. بابا هاي السجادة شقور. عشان اعلقها. بابا هاي تحطها قدام بيته صح؟ عندنا وحده. جبنا له وحده، عنده ببيته مكان للخرمشه هو. هون في كتير العاب، مو مثل السوبر ماركت اللي كنا فيه قبل. ايه والله. هداك ما كان فيه غير كم لعبه. والقطط والقطط. يعني انا بدي افهم هاي لعبه للقطط ولا لعبه للبنات الصغار؟ بدي افهم اطلعوا. خذوا هاي، هاي نعلق له اياها. شو بيخطر على بالهم لما يعملوا هيك العاب للقطط؟ هاي نعلقها هيك لإله. وين هاي؟ قطنا ما يطلع على الشارع حمزة. عادي. بنخاف عليه حرام. شوفوا شوفوا، لا نجيب له هاي يضل يخرمش، هو يحب الأول. ايه في وحدة نفسها ببيته. ايه ايه. في أربعة عنده ببيته. لا أربعة. ايه. تعالوا، هاي لما بدنا نكافئه سناك. تاخذوا له اياه؟ ايه. يلا ويكفي، امشوا نروح على البيت، تعبنا اليوم. يا جماعة أنا متحمسة أشوف ردة فعل شقور. يلا خلينا نطلع بسرعة نشوف ردة فعله. وهيك بنكون خلصنا الفيديو تبع اليوم، ورح ننزل الفيديو الجديد قريبا إن شاء الله. وشقور هو عم يجرب أكلاته الجديدة وعم يلعب بالألعاب الجديدة تبعاته. إن شاء الله الفيديو الجديد رح ينزل قريبا كمان. ولا تنسوا تحطوا like لهذا الفيديو وتشتركوا بالقناة. بنحبكم كتير. Bye.